وشعرها وريحتها والكالونيا اللي بتحطها. إيش كنت أتمنى التلفن لي أما لأرجع أروح عبيلهم خزانات المي. لما ما لاقي السيارة تحت البيت كنت ضلني رايح جاي رايح جاي للاقي السيارة، ساعتها أعرف إنه وصلت على البيت وأطلع. عم تحكي عن حنين ما هيك؟ ولك يا أمي حنين لا بترغي بالفرنساوي ولا عندها سيارة. شو؟ عم تحكي عن دانيا أخت مرتك حنين؟ ايه دانيا هي اللي كانت أخذت لي عقلي، بس كنت خايف أقول لأنه كنت حسها أحسن مني بمليون مرة. يعني حبيتها هي وتجوزت أختها؟ توم، أختها توم. وأول ليلة كنت حاسس حالي مع دانيا أمي. ولك اسكت اسكت، كيف فيك تحب وحدة بتحتقرك، بتحتقر أمك وعائلتك؟ بعدين صرت أكرهها. ايه كرهتها. لما قررت أتجوز هي وقفت ضدي وسمعتني كلام مأذي بوجع أمي. كرهتني بحالها، كرهتني بأختها هديك المعطرة اللي كنت فش خلقي فيها كل يوم وحملها ذنب أختها المتعجرفة اللي شايفة حالها.